دونك في هذه لا سيونس غادي نحاول نكمل لي نوسيون كاملين ديال لا توبو. دونك بيان سور ما قدرتش نديرو لي زيكزيرسيس ديال التوبولوجي كاملين حيت كما قلت لكم التوبولوجي راه ان دومين بوحديتو. اوكي كاين اللي ديجا دخلوا في لي فونكسيون بليزيور فاريابل. دونك الا بقينا شادين في التوبولوجي واحد 3 ديال لي سيونس الاخرين غادي يصبحوا عاوتاني ما عجبهمش الحال. ديكو غادي نحاولوا نرضيو كلش. غادي نبقاو كيبان لي افضل سيستم اللي نبقاو نديرو مثلا في كل سيونس فاش ندخلوا مثلا باغ اكزومبل لي فونكسيون بليزيور فاريابل نبقى ندير لكم واحد البيتي اكزرسيس على التوبو وعاد نابوردي لي فونكسيون بليزيور فاريابل. عرفتي فاش ندخل لا ديريفاسيون نبقى ندير لكم واحد البيتي اكزرسيس ديال التوبو اكزرسيس ديال فونكسيون بليزيور ديال لا كونتينيتي و ديال لي فونكسيون و دومين ديفينيسيون. دونك حيت الفونكسيون بليزيور فاريابل واحد الشابيتر اللي طويل بزاف دونك فريمون خصو بزاف ديال الوقت. دونك نيت باش نبريباريكم حتى ليكزام ابقى يعني اون فوا غادي ندخل لي فونكسيون بليزيور فاريابل ابقى ندير لكم واحد ليكزرسيس مثلا صغيور ديال الطوبو في الاول عاد ندخل نابوردي السوجي باش هكا ديما تبقاو اجور. ياك كلشي هنا عنده السيستيم ديال ليكزامان فينا يعني في التالي كدوزو في كلشي. لا أستاذ. لا حتى حنا عندنا كندوزو دوز اكزام الاول بيكون في التوبولوجي والثاني بيكون في انا في داكشي كامل. ما كاينش اكزامان فينال؟ لا اوكي لا داكور كيتحسب لنا. داكور حيت كاين صحاب لي فيست عندهم اكزامان فينال. اوكي لا ورا لي فيستاني هما اللي عندهم دوز اكزام. وي عندكم دي كونترول بليس ان اكزامان فينال كدوزو في التالي فان دو موديول. لو كونترول وكتقسم النقطه على جوج. كلشي هكا ولا كاين اللي كيديروا مسيو حاجه كيكون لا مسيو مثلا وي بلاتي غير باش نورغانيزيو غادي نديروا اللعيبه ديال الهزات اليدين باش هكا ما يطلعوش جوج يهضروا في نفس الوقت. اوكي دونك اللي بغى يقول نعطيه لوتوريزاسيون ولا سينو غير في الشاطر راني كنقرا الشاطر. اف اس تي تي عندهم ان اكزامان. وي مسيو البلان تقريبا كاع لي زيكول يقدروا يكونوا بحالنا حيت حنا كنديروا سي سي 1 و سي سي اف. سي سي اف هو بحال الاكزامان فينال كيكون عليهم بورسونتاج ولا كاين نقاط. وي هو اللي كيكون على 75%. السي سي اف كيجمع كلشي. ديما السي سي اف كيجمع كلشي. اوكي سي بون. اوكي دونك كاين اللي عنده سيستيم ديال لي زيكزام وكاين اللي عنده لي كونترول بلس اكزامان فينال. داكور اوكي دونك حنا غادي نحاولوا نوعوا يعني في شاك سيونس غادي نبقاو نوعوا حيت كما قلت لكم الشابيتر الكبير بزاف. نورمالمون هاد التوبولوجي بحال الا قلتي غير واحد لانتروداكسيون لي فونكسيون بليزيور فاريابل غادي نستعمل هاد نوسيون ديال التوبولوجي. دونك التوبولوجي ماشي ان فري شابيتر ماشي زعما شابيتر كبير خصكم تتعمق في التوبو. تعرف غير لو نوسيون دو باج شنو ان اوفير شنو ان فيرمي شنو ان بول اوفير اكسيتيرا شنو هي انورم. اوكي اما لو شابيتر لو بليز امبورطون اللي كاين في هاد لاناليز 3 هو لي فونكسيون. دونك غادي نشوفوا بان فريمون شي حاجه اللي طويله بزاف تاخذ شويه الوقت. يلا نبداو باش ما نضيعوش بزاف الوقت. دونك غادي نكمل لي نوسيون ديال التوبو حيت ما كملناش بزاف ديال لي نوسيون ما هضرناش عليهم. نبدا بلي زانترفال. اوكي دونك غادي نبداو بلي زانترفال دون ار. اوكي لي زانترفال دون ار. دونك شنو قلنا الهدف من التوبولوجي هو نكريي واحد دي ديفينيسيون اللي يكونوا فالابل دون تو لي زونسول ماشي غير في ار بوحديتها. الا خديت ليكزامبل مثلا ديال لي زانترفال دونك الانترفال في ار ما عنديش اون ديفينيسيون وحده. مثلا الا هضرنا على الانترفال ا بي شنو كنقصد بالانترفال ا بي هو تو سامبلومون تو لي اكس كي ابارتيان ا ار تيل كو اكس محصوره ما بين ا و بي. كاين الانترفال ouvert à B اللي هو x appartient à R tel que x محصورة ما بين A و B. كاين les intervalles semi-ouverts donc semi-ouvert à gauche راك كتعرفوا semi-ouvert à droite. bien sûr كاين اللي موال l'infini حتى ل A وكاين من A حتى ل plus l'infini. دونك هادوك كاملين des intervalles. دونك كتلاحظ بأنه ما كايناش une seule définition ديال l'intervalle. Ok, bien sûr, R pour كاملة هي بإمكانك تكتبها sous forme ديال انترفال دونك هي موال l'infini plus l'infini.
l'ensemble vide يمكن نكتبها sous forme ديال l'intervalle هي l'intervalle A خارج دونك هذه هي l'ensemble vide اللي بغيت نكتبها sous forme d'un intervalle دونك هنايا لا كيسيون اللي يمكن لي نطرح هي comment définir OK je vais récupérer les fichiers MATLAB comment définir les intervalles d'une manière unique. الكيسيون الثانيه واش هاد لي كا اللي هضرت هنايا واش هما اللي غير هما اللي كاينين ولا كاينين دوطخ كما ما هضرتش انا عليهم في هاد لي زيكزامبل اللي درت هنايا دونك كتلاحظوا بان خصني اول حاجه هي نديفيني اولا نجينيراليزي هاد لا نوسيون ديال الانترفال اوكي بيان سور هنا راه بامكاني يعني لو سانغلوتون بامكاني تو نكتبها سو فورم ديال انترفال مثلا لو سانغلوتون ا شنو هو لو سانغلوتون ا هو تو سامبلومون le segment ou l'intervalle AA qui atteint le point A. C'est bon? وكنلاحظ بان هذا ديفينيسيون ديال لي انترفال كتروبوزي على واحد القضيه اللي هي لا ريلاسيون دورت حيت ار كنعرفوا بان الي توتالمون اوردوني اوكي اذا عاوتاني كيسيون واحده اخرى هي شنو غادي ندير مع لي زونسومبل نون اوردوني بحال لونسومبل سي واش هي غادي نديفيني الانترفال دو سيت مانيير Donc, bien sûr, non. C, ma canard, je ne les nombres. OK, donc, il y a une relation d'ordre. C'est bon? Donc, là, quand on a mazal, on généraliser la notion d'intervalle via la topologie. OK, on va définir quelques définitions de la généralisation des intervalles. Donc, je peux dire qu'un ensemble est convexe, ou la convexité. دونك الدراري اللي عاد كيتحقوا دابا معنا حاولوا تقادوا المره الجايه في الوقيته اوكي دونك كنقول بان واحد لونسومبل دونك سوا اكس اون بارتي دو ار اوكي on dit que x elle est convexe donc est convexe, si et seulement si, quel que soit AB, donc quel que soit AB appartient à X, je nous dis le segment AB, donc dans mes segments, le segment AB, elle est inclus dans X. Ok? يعني فوقاش كنقول على واحد l'ensemble ou une partie ديال R elle est convexe, هي إلا قديتي تكونستروي un intervalle entre deux de ces éléments. نعطيو exemple باش نفهموا هاد la notion هادي. Donc, je vais vous l'exemple. Par exemple, il a dit donc il a dit l'intervalle ou l'ensemble, par exemple, 1, 2, union 4, 5, par exemple. OK. Donc, A, il y a l'union des deux intervalles. Donc, l'ensemble A est égal à l'union ديال واحد جوج union 4 5 الا سولتك واش هذا لونسومبل elle est convexe دونك شنو غادي دير نتايا غادي تاخذ واحد ليليمون من هنا من هذا حيت هذا راه كينتمي لهذا ليليمون وهذا ليليمون باغ اكزومبل هنايا خديتي واحد ليليمون واحد اخر هنايا في 4 5 دونك نسميه 3 باغ اكزومبل دونك لا نسميه هنايا 1.5 باغ اكزومبل 1.5 بوان 1.5 كتنتمي ل A والبوان 4.5 حتى هي كتنتمي ل A متفقين دونك الا سولتك على الانترفال 1.5 حتى ل 4.5 واش كينتمي واش الي انكلو دون ا ولا لا دونك حاولوا تكتبوا لي حتى في لي كومونتير واش هذا الانترفال 1.5 ça veut dire quoi الانترفال 1.5 حتى ل 4.5 يعني هو هذا من لهنا حتى لهنا نو علاش حيت كاينين دي زيليمون اللي ما كينتميوش ل A دونك شنو يمكن لي نقول على A كنقول عليها elle n'est pas convexe. C'est bon? حيت ما يمكنليش نكونستروي ان انترفال اللي غادي يكون انكلو دون اكس. مفهوم هاد لا نوسيون ديال كونفكس؟ OK. C'est bon pour de la convexité?
D'accord. غنبداو ندير واحد التيوريم. Donc, I, une partie de R, donc soit I, une partie de R. Donc, il y a équivalence, donc il y a équivalence entre les deux assertions. Il y a équivalence entre ces deux insertions. Okay. Donc, I est un intervalle. I est un intervalle. Donc, pourquoi je me dis que I est un intervalle? Et quand I est une partie convexe, I est une partie convexe dans R. C'est bon? Donc, grâce à la théorème, on définit un intervalle. OK? Donc, la théorème, il en fait la définition de l'intervalle. OK. Donc, un intervalle, tout simplement, c'est l'ensemble qui contient tous les éléments qui appartiennent à l'ensemble. OK? Et il y a construire d'autres intervalles qui sont à l'intérieur de cet intervalle. Maintenant, donc, par exemple, il y a l'intervalle AB. Donc, il y a l'ensemble AB. OK? Donc, أي point خديتيها أي deux points خديتيها من هنا أي deux points كيما بغاو يكونوا راه en fait كتكونستروي un autre intervalle اللي est inclus dans AB ما عمرك ما تخرج من AB. OK? Donc دابا راه كنحاول ندير la définition formelle ديال l'intervalle. Question عاوتاني يمكن لي نطرح. Donc question شنو غادي يوقع الا كانت l'intersection donc il est dans l'interaction ici on fait مثلا ici on fait l'intersection des deux intervalles. OK? Ou bien la réunion. OK? Donc, بأن نحط واحد deux théorèmes مهمين بزاف اللي كتقول لي بأن l'intersection de deux intervalles est un intervalle, l'union de deux intervalles ayant une intersection non vide est un intervalle. OK? Donc, هادو هما بلي théorème خصنا نكون حافظهم. Donc, حيت غادي يمشيو معاك ديما. Donc, التيوريم الأولى كتقول بأن l'intersection de deux intervalles. من بعد مازال ما غادي نجينيراليزي لا نوسيون دانترفال. فوقاش غادي نجينيراليزي لا نوسيون دانترفال بوغ نيمبورت كيل انسومبل؟ دابا كنهضر غير على اخ. هي فاش غادي نبدا نهضر على لوفير و لو فيرمي. شنو هو ان اوفير وشنو ان فيرمي؟ ان فيت لوفير و فيرمي هي لا جينيراليزاسيون ديال لي انترفال في نيمبورت كيل انسومبل كيل كو سوا لونسومبل سوا اوردوني سوا نون اوردوني. سي بون؟ وغادي نشوفوا بيان سور هاد التيوريم بالنسبه لي زوفير. دونك كتعرفوا بان الانترسيكسيون فين ديال لي زوفير ايت ان اوفير اكسيتيرا. دونك مازال غادي ندخلوا لهاد لي تيوريم هادو فاش نوصل لي زوفير و لي فيرمي حتى نديفينيو. OK? Donc l'intersection de deux intervalles est un intervalle où la réunion de deux intervalles, donc la réunion de deux intervalles تكون عندهم l'intersection finie. Donc de deux intervalles ayant une intersection non vide. Ça y est un intervalle. Donc après il y a le théorème on peut généraliser les ouverts ou les fermés. OK? Donc, la réunion, c'est l'intersection non vide. Charte هذا أساسي. عاد باش يمكن نقول بأن c'est un intervalle. OK. D'abord غادي ندوزو دونك كما قلت لكم لا كيسيون اللي غادي نحاول نجاوب عليها في هذه لابارتي هذه هي peut-on généraliser واش بإمكاننا نجينيراليزي. donc peut-on généraliser ou peut-on définir
peut-on définir la notion d'intervalle sur d'autres ensembles autres que R, bien sûr. Donc, peut-on définir la notion d'intervalle sur d'autres ensembles que R? Donc, en fait, la radime d'intral, les notions propres à la topologie. OK? Donc, أول حاجة كنا شفنا donc غادي نفتح غير واحد الباج هنايا باش نبقى نريزيمو فيها حيت باش يبقى لكم ابري باش تعرفوا حتى كيفاش مخدوم هاد لابارتي هادي. اوكي دونك اول حاجه كنا شفنا اوكي دونك اول حاجه كنا شفنا فاش هضرنا على الاخر هضرنا على ليسباس ميتريك دونك هضرنا على لي زيسباس. شنو هو ان اسباس ميتريك؟ هو تو سامبلومون واحد لونسومبل ان انسومبل كيلكون زائد كنديفيني واحد لا نوسيون اللي هي جديده اللي كتكون هي لا ديستانس. لا ديستانس بيان سور خصها تفيريفي ليا هذيك لي ريغل اللي كنا هضرنا عليهم. دونك لا ديستانس هي سي اون ابليكاسيون دون ار بلس وخصها تفيريفي ليا دونك الى عقلت على لي بروبريتي ديال لا ديستانس. شكون يمكن يقول لي لي بروبريتي ديال لا ديستانس؟ نسميها دي دي اكس ايغريك. يلا فيقوا معايا شنو هي البروبريتي انتصار. دونك la distance x, y si la distance est 0, ça veut dire quoi? x égale à y. La X est égal. Ouais. Donc, on dit que c'est ma propriété de séparation. Ça veut dire que x est égal à y. À y. Propriété de Sanel est la symétrie. La distance mabine x ou y égale la distance de y à y. Y et x. Donc, on dit qu'on vérifie. Ou l'inégalité triangulaire, quel que soit y, z qui appartiennent à E, je on dit la distance entre x et z elle est inférieure ou égale à x, y plus la distance y, z. Y, z. Ouais. C'est bon? OK. Donc, d'abord, définir l'espace métrique. Là, on a un ensemble mini d'instances D. Après, mon espace métrique a été défini la boule ouverte ou la boule fermée. Donc, la boule ouverte, la notion de boule a été bzaf. Donc, boule ouverte et une boule fermée. Ouais, pareil, ça donne ça ou la Ramazan, c'est le mécon. C'est le décomposé. C'est bon? Donc, à l'argent. كما شفنا قبيلات قلت لكم بان لا نوسيون انتصار بغيتي تهضري اوكي سي بون دونك كما قلت لكم قبيلات بان لي انترفال دون ار سون ليميتي جوست aux ensembles اللي هما توتالمون اوردوني يعني كندير فيهم اون ريلاسيون دور توتال دونك خصكم تعقلوا على لا ديفينيسيون ديال لي ريلاسيون دور دونك كما قلت لكم il faut une autre définition اللي هي بلو جينيرال وهاد لا ديفينيسيون غادي نتبازا اون فيت على هاد لا نوسيون دو بول ouverte ou boule fermée. نعطي الديفينيسيون بعدا شنو هي une boule ouverte. Donc, une boule ouverte, donc soit ED un espace métrique. OK. Soit A un élément de E, donc il a dit A un élément de E. Donc, quand tu as un réel, je te conserver la boule, quand tu as un réel grand R qui est positif. Donc, l'ensemble, ou ce qu'on appelle donc, la boule ouverte, il y a l'ensemble. La boule ouverte de centre A et de rayon R, il y a tout simplement l'ensemble de X appartient à E, tel que la distance entre AX elle est inférieure stricte à grand R ou la petite R. Donc, le petit R, c'est le petit R.
C'est bon? Donc, هنا كتلاحظوا بأن la définition خصني بعدا نهضر على distance. شنو هي دي هذه؟ ابري فاش كنقول هنايا بول كتجيني بدماغي كره دونك سا ديبون ديسباس فين خدام اوكي واخا كنسميها بول راه تقدر تكون ان سيغمون تقدر تكون ان لوزون يقدر يكون ان كاري دونك غادي نشوفوا من بعد كيفاش كان اون فيت سا ديبون بهاد لا نورم هذه اولا بهاد لا ديستونس هذه اللي عندي هنايا كيسكو جي شنو هي لا ديستونس اللي ديفينيت هنايا اونتر ا اكس اوكي دونك واخا كنسمع بول راه ماشي كره لا ديفينيسيون الثانيه اللي هي ديال لا بول فيرمي donc une boule fermée. Je ne sais pas bien. Carmdoula Galiban B avar. Donc, il y a de centre A et d'orient R. Il y a tout simplement X qui appartient à eux, tel que la distance entre A et X elle est inférieure ou est égale à R. C'est bon? نديرو des exemples باش نفهموا علاش قلت لكم بول ça veut dire pas toujours هي كره دونك الا خديتي مثلا dans R donc dans R خديتي R la droite ديالي ريال avec la distance usuelle شنو هي la distance usuelle اللي كاينه في R في la droite ريال هي tout simplement la valeur absolue ديال x moins égal donc la valeur absolue donc بامكانكم ديمونطريو بان هذه c'est une distance ديمونطريوها ليا وخليوها عندكم. C'est bon, donc tu vérifies les trois axiomes ou tu as la valeur absolue, alors vraiment c'est une distance. La droite derrière. On la boule ouverte, par exemple. La boule ouverte de centre A est orient R. Donc, je ne par définition X appartient à R, tel que la distance entre A et X, la valeur absolue de X moins A, elle est inférieure à R. Le petit RNL. Ça veut dire quoi la valeur absolue de A elle est inférieure à R? Ça veut dire que X moins A elle est entre R et moins R. C'est bon? Monsieur Foucault, il y a la norme, pas la distance. Oui, tu as dit que le marque n'a pas la norme. Ok, donc il y a un espace vectoriel, tu as les normes. Donc, il y a l'espace métrique. Donc, il y a un espace vectoriel normé. C'est bon? D'accord. هذيك المره فاش هضرت على لابول جو بونس كنت خدام في ليسباس فيكتوريال نورمي دونك ديفينيت اون نورم لا نورم اون فيت راه كتشبه شويه لا ديستانس وكاينه اون اوتر تيوريم اللي كتجبد لي لا نورم ا بارتير دون ديستانس ولا اون ديستانس ا بارتير دون نورم اون بو ديفينير اون ديستانس ا بارتير دون نورم اوكي سي بون شباب يلا نزيدو نكملو هنايا دونك شنو هو هاد لي اكس كي فيريفي هادشي دونك كنحاول نقلب على اكس هو ار بلس ا ار موان ار بلس ا إذا dans R شنو هي la boule ouverte هي l'ensemble tel que X محصور ما بين R plus A و R moins أو la moins R plus A. Ok, donc هنايا هذه هي la boule ouverte dans R. Donc tout simplement la boule ouverte c'est un intervalle. بويسك ما دويناش على ليسباس ميتريك نبقاو ندويو غير على لي نورم وي الا كنت خدام في ان اسباس فيكتوريال نورمي نبقى نهضر على لي نورم وكما قلت لك بامكاني نديفيني نورم ا بارتير دون ديستانس ما عرفتش اوكي دونك ما عرفتش خدمنا هذيك المره خدمنا بلي نورم ولا بلا ديستانس في لي زيكزارسيس ممكن ان تيوريم دابا نوصلوا الى لقيت كيفاش ok, donc tu m'as retenu chez les espaces vectoriels normés. Ok, c'est bon, donc راه شي وادك يعني مرتبط هادشي. اوكي يلا تبع معايا هنا. هضرنا على هاد لابول اوفيرت قلنا في ار راه غير سي ان انترفال. ناخذ ان اوتر اكزومبل ديال لابول فيرمي دونك ان اوتر اكزومبل ديال لابول fermée d'abord, donc il a ici une boule fermée, donc à تكون هي داير هنا غير l'égalité, donc la boule fermée غادي تكون donc بلا ما نعاود هادشي كامل
la boule fermée de centre A et d'horizon R, je te redis qu'il tout simplement l'intervalle ouvert ou la fermée moins R plus A et plus moins R plus A ou moins R plus A. OK? Donc, à dire en fait la boule fermée de centre A et d'horizon R. D'accord? Donc, هنا الغلط اللي ما خصنيش ندير هي ندير في دماغي بان فيرمي هي العكس ديال اوفيرت. دونك اون بول كي ني با اوفيرت نقول في دماغي الي فيرمي، وين بول كي ني با فيرمي نقول في دماغي الي اوفيرت. دونك هذه ما كايناش. اوكي، ماشي بالضروره الا كانت لا بول ماشي اوفيرت سافي دير با الي فيرمي، تقدر تكون ني اوفيرت ني فيرمي. دونك هذا الاخر دابا رجع لها. دونك ندير واحد كيلكو رومارك. دونك من هنا ابارتير من هنا الا بغيت نعطيو دي زيكزامبل بالاعداد ماشي مشكل. سينون دابا فهمتوا لو كونسيبت. دونك ناخذ لا رومارك رقم واحد. دونك الا خدينا رومارك رقم واحد، دونك ار كيما شفنا موني de la distance usuelle liée à la valeur absolue, donc dx y est égal à la valeur absolue de x moins y. Je n'ai bien les boules ouvertes ne sont d'autres que des intervalles ouverts. Ne sont autres que des intervalles ouverts. Ne sont autres que des intervalles ouverts. Je n'ai les boules fermées. Donc, les boules fermées ne sont autres que des intervalles fermés. OK? وشنو هي لا بول الا خديتي نديرو نكملوها. دونك تاهي خصنا نعطيها. شنو هي لا بول دو سونتر ا اي دوريون زيرو؟ غتكون هي دونك هنا الا عوضتي ار بزيرو شنو يجيك لو سيغمون ا. وشنو قلنا لو سيغمون ا ما دخلش هي لونسومبل فيد. دونك لا بول دو سونتر ا اي دوريون زيرو هي tout simplement l'ensemble vide. C'est bon? نشوفوا دابا دون زد. دون زد باش ما تبقاوش ديروا دماغكم ديما تسمع بول تقول صافي ان انترفال، ولا تسمع شي اونسومبل كتشبه الار بحال زد ولا كيو ودير في دماغك بانها راه لا بول راه تعطيني انترفال. دونك هنا ندير واحد ليكزومبل باش نزيدوا نفهموا هاد لونسيون هادي. دونك الا خدينا زد افيك donc z, l'ensemble z avec la distance usuelle, est x moins y, la valeur absolue de x moins y. Donc, il est sur le la boule ouverte de centre 0 et d'horizon 2. Donc, on peut la définition, les x qui appartiennent à z, tel que quoi? La distance entre 0 et 2, elle est inférieure, donc on a la boule ouverte, donc c'est inférieur cycle à 2. D'accord? Donc, x appartient à z, tel que la valeur absolue la valeur absolue de x elle est inférieure à 2. Ça veut dire quoi la valeur absolue est inférieure à 2? Ça veut dire la valeur absolue entre moins 2 et 2. Ou les سولتك dans z هذا l'intervalle هذا شنو هو؟ parce que soit عندك x محصورة entre moins 2 et 2 dans z. donc خصني نحط z هنا ديالي كنعرفوا l'ensemble z نحط donc هنا 0 هنا قلنا عندي 1 هنا عندي 2 moins 1 moins 2. donc ça veut dire quoi x محصورة بين جوج وناقص 1؟ ça veut dire x يا اما تكون كتساوي 1 يا اما 0 يا اما ناقص 1. donc هنا كتلاحظ بان la boule ouverte en fait راه c'est 3 points اللي هما ناقص 1 0 و1. donc هنا راه c'est pas un intervalle mais juste 3 points. OK. Récapitulatif de quoi? Donc, on a رجعت درت اللي درت في R غادي نديرو في Z غير باش نبينوا بان لا بول اوفيرت فاش بول اوفيرت راه سي با توجور ان انترفال في واحد لونسومبل اللي كتشبه الار بحال Z ولا الكيو. بحال في اكزومبل ديال Z الا خديتي باغ اكزومبل لا بول اوفيرت دو سونتر 0 و 2 كتبقى غادي بنفس لا ديفينيسيون اللي درت قبيلات كنلقى بان اكس محصوره بين ناقص 2 و 2
Ça veut dire quoi في Z X محصورة بين هنا راه ما نساش بأن X إلا بارتيان à Z دونك ما كتبتهاش. Ça veut dire quoi X محصورة بين ناقص جوج ça veut dire يا إما تكون كتساوي واحد يا إما زيرو يا إما ناقص واحد. Donc la boule ouverte en fait sera ces 3 points هذا. OK. ندوزو دابا نشوف واحد الريزولتا هو سيربرونون. دون Z عاوتاني نبقاو دون Z بغيت نلقى la boule fermée de centre غير باش نعطيكم واحد لا remarque de centre 0 et d'orient 1. شنو هي عاوتاني هما tous les x qui appartiennent à Z tel que قلنا x محصور donc la valeur de x entre 1 donc exponentielle tel que x محصوره بين ناقص واحد ياك عرفتوا هذيك كي درتها يلا دون Z شنو لي فالور بوسيبل دو x قلنا يا اما تكون ناقص واحد يا اما 0 يا اما واحد سي بون. اذا هنا شنو كنلاحظ يلا شكون يمكن لي لا رومارك هنايا يلا شو غادي يكتب لي لا رومارك كنلاحظ بان لا بول اوفيرت كتساوي لا بول فيرمي في هذا لو كا هذا دون زد. Donc parfois on peut confondre la boule ouverte avec une boule fermée dans certains ensembles. OK هادشي باش تكون قبيلات الا ما كنتيش اوفير راه ماشي بالضروره تكون فيرمي تكون ني اوفير ني فيرمي توتالمون اوفير دونك عندك تقدر كاع تكونفوندي. دونك هنا غادي ديني لواحد التيوريم اللي كتسمى التيوريم ديال لومبواتمون. دونك سا فيدير كوا بلاتي نحط هاد لي دو رومارك باش كيبقى عندكم ابري. دونك رومارك هنايا شنو هي لا رومارك قلنا اللي درنا parfois donc comme on peut confondre une boule ouverte peut être confondue. Donc, une boule ouverte peut être confondue avec une boule fermée. OK. وشنو لاحظنا في لا رومارك الثانية؟ دونك رومارك رقم 1 رومارك رقم 2 قلنا بأن دو بول في الحالة الثانية قلنا بأن دو بول عندهم لو ميم سونتر بحال هنا عندنا لو ميم سونتر 0 دو ميم سونتر et de rayons différents. peuvent être كما قلت لكم peuvent être كما شفنا هنايا. دونك هنا كتلاحظوا بان لي دو بول عندهم نفس لو سونتر هذه بول اوفير دو سونتر 0 ولوريون ديالها 2 هذه دو سونتر 0 دو ريون 1 ولقيناهم بانهم ils sont égaux. اوكي دونك هادشي كما قلت لكم غادي يديني التيوريم ديال لومبواتمون خصني نعقل عليها. شنو كتقول لي التيوريم؟ كتقول لي tout simplement il عندك واحد ED un espace métrique donc un espace métrique ED soit A appartient à E OK et soit خديتي واحد دو ريون soit R1 خدينا نوتاسيون هكا دونك اسمها R1 R2 deux réels positifs donc deux réels positifs deux réels positifs. Donc, si R1 est inférieur ou est égal à R2, donc la boule ouverte de centre A et de rayon R1, elle est inclue dans la boule ouverte de centre A et de rayon R2, ou parfois un d'égalité. C'est bon? كاينه واحد لي فيستي جو بونس ديال الحسيمه راه وقيله في السيت كاينين على ما يخدم السيت. هادشي اللي غادي نديرو كاين لي ديمونستراسيون دونك حاولوا كوميم ضربوا واحد الدور على لي ديمونستراسيون حيت كاينين دي بروف اللي كيركزوا بزاف على الكور في هاد لابارتي هادي. اوكي دونك دابا صيفطوا لكم راه مريزومي تري بيان ديتايي دونك حاولوا تضربوا فيهم شي طليله. اوكي دونك مفهومه التيوريم دو مبواتمون الا كان عندك لو ريون R1 inférieur ou égal au rayon R2 donc la boule عندهم le même centre deux boules ouvertes عندهم le même centre هذيك الصغيره دو ريون R1 بامكانها تكون inclus dans elle est inclus dans R2. اوكي دونك بامكاننا ندير واحد الشيما بيان سور الا عندك دونك حنا نديروه بالدوائر كما قلت لكم راه بول سا فيدير با راه كتشبه شي حاجه دائريه ولا تقدر تكون لانترفال مي بالدوائر كتكون شويه ساهل.
Donc, on a par exemple une boule de centre A et de rayon R2, R1 هو الكبير. لا هنا بلاتي هضره R1 R2 لا R1 هي هذيك R1 هو الصغير و R2 هو الكبير. دونك هذه هي R2. Donc, la boule de centre A, je n'ai la boule qui le centre A ou de rayon R1 inférieur à R2, donc c'est normalement logique. Donc, ce que toujours il est inclus dans la boule. C'est bon? Il faut que je trouve une l'égalité, il est que le rayon R1 est égal à le rayon R2. C'est ça que ça dit la boule, quand on a la boule. OK? الحاجه الثانيه اللي ما خصكمش تخلطوها هي دون ار فاش كنقول une boule ouverte par exemple راه ماشي توجور ان انترفال فيرمي ouverte زعما غندير واحد ليكزومبل هكا باش تفهموا علاش هي راه كاين شويه د لوفريتونسا يعني تقريبا فاش يكون الانترفال اوفير يمكن لي نقول بان لا بول اللي اوفيرت اوكي او لا بول اوفيرت هي الانترفال فيرمي اوفير زعما الانترفال اوفير. Mais parfois, بإمكاني نلقى donc كيما هذا لوكا هذا donc غندير واحد البيتيت اكزومبل باش تحدوا معاها. donc un exemple dans R عاوتاني من la distance usuelle ناخذ مثلا l'ensemble E اللي هي 0 1 OK minute la distance usuelle entre x et y اللي هي la valeur absolue de x moins y. d'accord يلا الا خديت لا بول ناخذ واحد l'exemple la boule ouverte de centre 0 et de rayon 1,5. شنو هي هذه؟ donc par définition هي x appartient à E, ça veut dire x appartient à 0 1. OK ouais عندي une implication. OK دابا رجع donc x appartient à 0 donc هنا باش ما تبقاش تخلطوا ديما غير تسمع اوفير ديما تريبريزونتيها بالانترفال فيرمي اوفير. يلا نكملوا هذا l'exemple هذا. donc شنو كتعني une boule ouverte de centre 0 donc il est tel que la distance entre 0 et x elle est inférieure à 1,5. هذه التعريف. يلا شنو تجيني هنايا؟ تجيني x appartient à 0,1 tel que شنو هي la distance قلنا entre 0 et x قلنا هي la valeur absolue de x entre inférieure à 1,5 اللي هي tout simplement x appartient à 0,1 tel que x محصور ما بين ناقص 1 على 2 1 على 2. اوكي ولكن واش هو هذا الانترفال اللي كنقلب شنو هي لا بول هنا راه ما ننساش بان اكس راه توجور سوبيريور تيغال 1 0 يعني محصور كاينه ما بين 0 و 1 وهنا لقيت بان اكس entre moins 1,5 1. اذا شنو هو الانترفال اللي كنقلب عليه هو الانترفال 0 1,5. سي بون 0 1,5 بيان سور خارج. اذا شنو كنلاحظ هنايا بان لا بول ouverte de centre 0 1,5 كتساوي l'intervalle semi ouvert ولا semi fermé. مفهوم هذا l'exemple هذا؟ كاين ما فهمش هذا l'exemple؟ pour les autres يلا تحركوا الدراري كاملين. اوكي دونك كاين الجزائر attends ok voici. J'ai pas compris les deux derniers. Les deux dernières lignes. الآخرين كيفاش نرجعوا اندمي d'accord سيمي اوفر. اوكي دونك حنا شنو لقينا في لا كونديسيون لقينا x خصها تكون محصوره ما بين moins 1,5 ياك moins 1,5 و 1,5 سي بون. ولكن شنو هي لونسومبل انا ديالي شنو هي لونسومبل ديالي لونسومبل ديالي هي 0 1 يعني هي هذه او ديالي هذه هي او ديالي 0 1 بيان سور داخل 0 حتى ل 1. اوكي الا خديتي لي اكس اللي كاينين هنايا واش داخلين في لونسومبل ديالك دونك شنو هو التقاطع ديال هاد الجوج ديال لي كونديسيون فين كاين التقاطع ديال هاد لي دو كونديسيون كاين هاد لابارتي هادي اذا اكس خصها تكون هنايا. مفهوم دابا ولا نعاودها؟ زاهر اوكي دونك باش تحترم هاد لي دو كونديسيون خص اكس تكون في هاد الانترفال 0 1,5 دونك اون بول اوفيرت راه ماشي توجور انترفال فيرم اوفير. اوكي دونك هذه هي لا سوربريز دونك نكتبوها لكم هكا باش تعقلوا عليها.
اوكي ارجع لهنا اوكي دونك قلنا ديفيني دابا شنو هي لا بول اوفيرت وشنو هي لا بول فيرمي ياك غنمشيو دابا غير باش تاتي تفهموا يعني كون ما كدير شي حاجه شيماتيزي كتكون سهله باش تعقل عليها اوكي ابري ابارتي من هذا ديفينيسيون ديال لا بول اوفيرت غادي نديفيني سو كون ابل لو فوازيناج دونك انا وصلت دابا لو فوازيناج OK. Donc, c'est quoi un voisinage? Donc, bien sûr, on va faire voisinage. Ou le point voisin. OK. Donc, on a l'espace métrique ED. On va checker l'espace métrique. V est une partie. Donc, V est une partie de E. Soit E. Et soit X0. Un élément de E. OK. Donc, quand vous voulez un V est un voisinage. C'est une partie. C'est un sous-ensemble. V est un voisinage de X0, donc V est un voisinage de X0. S'il existe, donc d'abord des principes des boules. Donc s'il existe, elle est la définition des boules, mais il y a des définitions d'après. Donc s'il existe la boule ouverte de centre X0 et d'horizon Y qui est inclus dans V, avec bien sûr Y il est positif. OK? L'ensemble des voisinages de X0, quand on donc un goulbi NLV, appartiennent à l'ensemble de voisinage de X0. Donc, on va voir la notion de voisinage. Par exemple, on a l'ensemble, donc V. Donc, il y a par exemple, le point X1. Et là, tu construis une boule. وهذيك لابول تكون انكلي دون في دونك بور اكس 1 واش بامكاني ندير هذيك واش بامكاني نلقى واحد لابول اوفيرت بيان سور تكونسونطري في هذه اكس 1 هذه ولابول كامله داخله في في بيان سور بامكانك ترسم واحد لابول هنايا على هذه اكس 1 دونك دون سو كا كنقول بان اكس 1 est un voisinage de في un autre exemple الا خديتي واحد ليليمون هنايا كاين في هذه لا فرونتيير سمي X2 كنسول على راسي عاوتاني واش بامكاني نلقى اون بول اللي توتالمون كاينه في في لا ريبونس اي نو حيت الا رسمتي على هذا البوان هذا السونتر هذا رسمتي عليه واحد لا بول واحد بحال سيركل هنايا دونك ما يمكنليش نرسم بول شنو كتلاحظ بان كاينين دي زيليمون اللي كينتميو للفي وكاينين دي زيليمون اللي ما كينتميوش للفي دونك شنو يمكن لي نقول على اكس على هاد X2 واش فوازيناج ولا ماشي فوازيناج دابخي هذا الديفينيسيون اللي عندي هنا يلا تحركوا معايا سينو نعسو هنايا دونك ني با voisinage de V. Bien sûr, alors d'ici l'élément à la barre, ça a bien sûr n'est pas voisinage de V. Ok, donc dire c'est avec X3, ça n'est pas voisinage de V. Ok, donc quand vous le débattez l'ensemble la plus simple, il y a R. خديتي R عاوتاني minus la distance usuelle x y est égal à la valeur absolue de x moins y. Donc ناخذ واحد l'élément او واحد l'intervalle في هذا R اللي هو 0,1 واش بامكاني نقول est un voisinage او لا 0,9 est un voisinage ديال 0. دونك اول حاجه شنو غادي ندير غنحاول نرسم هذا الانترفال هذا. اوكي دونك غنرسم هذا الانترفال هذا اللي هو 0,1 0,9 باغ اكزومبل كاينه في شي قنت هنايا. الا قلت لك واش بامكانك تلقى واحد لابول او لا في هذه الحاله حيت قلنا لابول في ار هي ان انترفال دونك هي واش بامكانك تلقى واحد الانترفال اللي يكون توتالمون انكلو في هذا 0,1 بيان سور وي بامكانك تلقى الا خديتي واحد ايبسيلون باغ اكزومبل ايت ايغال 0,1 دونك شنو كتلاحظ بان l'intervalle bien sûr l'intervalle ouvert 0,9 ولا ناخذ 0,05
Donc, il a dit 0,9 moins 0,05. هذا إبسيلون أنا خديته بهاد لافالور غير باش يبان لي بأن راه لقيت واحد الانترفال qui est inclus dans 0,1 اللي هو هاد 0,9 moins 0,05 0,9.005 شنو كنلاحظ على هذا elle est inclus dans 0,1 donc une fois كنلقى واحد إبسيلون qui vérifie لي هذا الشيء كنقول بأن هاد 0,9 مالها c'est un voisinage. C'est bon? Donc les boules ouais خصهم يكونوا complètement كيما هاد ليكزامبل اللي درت الفوق تكون كامله داخل في لونسومبل ديالها. نديرو un autre exemple هنا الا قلت لكم مثلا le 1 le point x0 est égal à 1 و c'est un voisinage ديال 0,1 دونك شنو كنلاحظ الا رسمت عاوتاني هاد الانترفال ديالي لونسومبل ديالي اللي هي 0,1 سولتك دابا على هاد لو بوين 1 يلا جاوبوني. بيان سور نو علاش حيت بامكانك تلقى واحد ايبسيلون بوزيتيف تيل كو 1 بلس ايبسيلون 1 موان ايبسيلون مالها ما داخلاش كامله في وسط 0,1 دونك كنقول بان الزيرو بان ال1 لو بوين 1 او لا كنقول بان ني با فوازيناج. اوكي دونك 0,1 n'appartient pas à l'ensemble des voisinages de 1. هنا نسيت ما كتبتهاش هنا كنهضر على لو بوين فوازان دونك كنهضر على لو بوين ابري بامكاني جينيراليزي بالنسبه للونسومبل دونك هاد لونسومبل ديال لي بوين اللي كيفيريفيو هاد لا غولاسيون هادي دونك بامكاني نهضر على لونسومبل في لونسومبل دي فوازيناج. اوكي دونك تو لي بوين راهم كينتميو لواحد لونسومبل دونك هادوك لي بوين اللي كيفيريفيو هاد لا غولاسيون غادي نسميو لونسومبل فوازيناج. هنايا هضرت غير واش ان بوين الي فوازين ولا ني با فوازين دونك الا جمعتي تو لي بوين كي سون فوازين دو في لهاد في هادي غادي يعطيك واحد لونسومبل غنسميوها لونسومبل دو فوازيناج. سي بون سي بون هاد لا بارتي هادي دونك غادي تسولوني علاش ينفعني هاد الفوازيناج بوركوا جي ديفيني هاد الفوازيناج دونك فين كيقول لي علاش ديفينيت لا نوسيون دو فوازيناج فين غادي كنحتاجو بزاف لو فوازيناج هي فاش كنهضر على لي ليميت. اوكي دونك فاش كنهضر على الديفينيسيون ديال لي ليميت دونك كنحط لا ديفينيسيون ديال اون ليميت دونك الا خديتي ا اون بارتي دو ار باش نسالو ناخذ واحد لا فونكسيون دونك سوا اون فونكسيون une fonction f de a dans r. OK. Soit x0 عاوتاني donc on a واحد x0 qui appartient donc x0 qui appartient à a et l et soit l واحد un réel donc qui appartient à r bar. Donc هنا r bar شنو كنقصد بها r bar هي tout simplement l'ensemble r muni ديال بلس لانفيني و موان لانفيني دونك كنرمزو لها بحال هكا دونك ار بلاتي نحيد هاد لي كونتاكت نقدم هنا باش نكمل الكتابه. اوكي دونك ار ميني ديال دو نومبر اللي هما كنرمز لها بحال هكا دونك هذا كيتسمى لا دروات اش في ار بلس لانفيني و بلس لانفيني. اوكي اولا كاين اللي كيرمز لها بحال هكا هي موان لانفيني داخله بلس لانفيني داخله. اوكي دونك الا كان ال كينتمي لهاد يعني ال بامكان تكون كتساوي بلس ولا موان لانفيني. اوكي اون دي دونك شنو كنقولوا اون دي كو اف ادمي اون ليميت غادي نستعمل هاد لا نوسيون دو فوال دونك اف ادمي اون ليميت ال en x0 si il a dit donc la définition formelle. Ok, donc on a la définition formelle donc quel que soit v voisinage de L, il existe l'ensemble ou le sous-ensemble de V qui est voisin de x0 tel que quel que soit x appartienne à A, x appartienne à W implique que f de x appartienne à grand V.
اوكي دونك هنايا شويه ديال المات باش نديرو لي زونسومبل غادي تجيني باينه. اوكي غناخذ واحد لونسومبل هنايا هادي غادي نسميها هي ا. اوكي واش عندكم شي مشكل في الكونيكسيون ولا؟ اوكي دونك هذه هي ا ديالي غناخذ فيها واحد الفوازيناج ديال واحد البوان نسميها اكس 0 نسميه دبليو. بيان سور هذه هي لونسومبل قلنا دو ديبار. لونسومبل داريفي شنو سميتها هي في ماشي سميتها هي ار ياك. قلنا بان اف هي اف دو ا فيغ ار. اوكي دونك هذا هو ار. دونك الا لقيتي واحد لو فوازيناج دبليو دونك هذا لونسومبل فوازيناج ديال واحد البوان ال تيل كو دونك هنايا هنا عندي اف دونك هذه هي لابليكاسيون ديالي. دونك هذيك كيفاش كنقراها بور تو voisinage V de L. إلا لقيتي واحد لو voisinage V هذا راه V de L, on peut toujours trouver W un voisinage donc W il y a le voisinage de x0 W voisinage de x0 ok tel que si x donc il a خديتي واحد x هنا حتى هي داخله في هذا لونسومبل شنو يمكن لي نلقى؟ يمكن لي نلقى واحد f de x qui appartient à le voisinage v. Donc si x appartient à w alors f de x مالا غادي تكون في هذيك v appartient. Donc tout simplement هي هذه la définition ديال la limite. مفهوم هذه la définition؟ انتم غير بشويه عليكم. اوكي الا لقيتي واحد x دونك خديتي واحد x قريب لهاد x0 x يعني كينتمي للونسومبل دي فوازيناج ديالو. دونك اوتوماتيكمون غادي تلقى واحد f de x اللي حتى هي كتنتمي للونسومبل دي فوازيناج دو l. دونك في هذه الحاله كنقول بان l est une limite ديال f. سي بون مفهوم هذا نوسيون دو ليميت؟ Ok. Vous de l'adhérence ou l'intérieur ou la frontière? Ok. Donc, وصلنا لهنا قلنا voisinage. Donc, à partir de définir le voisinage, on va définir une autre notion اللي هي قلنا نبدا l'intérieur. Donc, on a l'intérieur. وغادي نهضر على l'adhérence. Donc trois notions مهمين بزاف في التوبولوجي. Donc l'adhérence bien sûr راه ساهلين. وانطلاقا من الانتيريور عاوتاني دونك باش نحطوها دابا دونك انطلاقا من الانتيريور والاديرونس بامكاننا نديفيني سو كون ابل لا فرونتيير. دونك هنا راني مازال في البروسيسوس دو جينيراليزاسيون كنجينيراليزي كلشي. Donc, adhérence, on a défini la frontière. OK. Alors, ce qu'on appelle point intérieur. Ou là, point intérieur. Ou l'intérieur. Ensemble. OK. Donc, ED, espace métrique. On a un A qui est inclus dans E. On a un X0, élément de E. C'est bon? Donc, quand on dit que X0 est un point intérieur de A, si A est un voisinage de X0. OK? Donc, on va écrire donc, quand on dit que X0 est un point
intérieur de A. C'est tout simplement, la notion de voisinage, je définis l'intérieur. Donc, c'est A est un voisinage de X0, est un voisinage de X0. Donc, carregar l'ensemble, dire que donc, donc, tous les voisins, ou l'ensemble, maintenant, on arrive les points, à X0. واش بامكاني نقول بان الى انتيريور دو ا ولا لا؟ حيت قلنا واش اكس اول حاجه كنسول راسي واش اكس 1 الى فوازان دو ا وي حيت كاينه في الداخل ديالو. اوكي دونك هاد اكس 1 كنقول بان الى انتيريور. اوكي دونك tout simplement donc ما تنساوليش لا نوسيون دو فوازيناج. شنو قلنا؟ شنو معنى ان بوين الى فوازان سي ليكزيست ايبسيلون لا وي انتيريور او فوازان بحال. Donc, s'il existe epsilon, je n'ai la définition mathématique. Il y a un epsilon positif tel que la boule ouverte de centre x0 epsilon. Ça inclus dans. OK? Donc, à x0, je n'ai que l'ingoulia, x0 à l'intérieur de A. OK? Donc, intérieur. خديتي واحد x1 عاوتاني هنايا. هنايا بيان سور بامكانك تلقى واحد لابول اللي ماشي كامله داخله. لا خص ضروري تكون لابول كامله. هذا هو الانتيريور. الانتيريور هو هادشي اللي داخل من غير لا فرونتيير. هذيك لا فرونتيير ما داخلاش انتردي. دونك هاد لونسومبل هادي هي اللي غادي نسميها الانتيريور. دونك هي لونسومبل فوازيناج. بيان بحال حيت اكس 0 راه انتيريور في نفس الوقت فوازين de A. C'est bon? Nous l'ensemble R, donc dans R, 0 est un point intérieur de l'intervalle, donc moins 2, 1. OK, est-ce qu'il y a une fausse dakhal? Nous un autre exemple, donc 0 n'est pas point intérieur. N'est pas point intérieur de مثلا ناخذ 0 0.6. علاش؟ حيت 0 كتنتمي لا فرونتيير. دونك هاد لي بوين هادو كيتسموا لي بوين اللي كينتميو لا فرونتيير. الفوازيناج هو الانتيريور حيت ديفينيت الانتيريور ا بارتير من لو فوازيناج. سي بون. دونك ما كاينش فرق ما بين فوازان وفاش كنقول ان بوين الي فوازين ولا بوين على الانتيريور بحال كاين حتى شي فرق. Ouais, شنو هي لا ديفينيسيون؟ فين كاين الفرق؟ حيت قلنا بان اكس 0 est un point intérieur de A الا كانت A فوازيناج ديال اكس 0. دونك هذه هي الديفينيسيون ديال البوين انتيريور. اوكي شنو هو الفرق؟ بان لك في لا ديفينيسيون ايا وحتى الانتيريور خص لا بول كامله تكون انكلوز في لونسومبل حتى في الانتيريور. اوكي راه حتى الانتيريور خص لا بول تكون كامله. ها هي حطيتها هنايا. لا هذيك لاديرونس بلاتي تنوصل لاديرونس. اوكي عرفتكم علاش خربقتي الاخر. بلاتي ما تخلطيش لاديرونس مع ما تخلطيش لاديرونس. الانتيريور هو تو لي بوين دو لونسومبل من غير هاد لا فرونتيير هادي. هاد لا فرونتيير ما داخلاش في لونسومبل. يعني اي اليمون كاين في هاد لا فرونتيير هادي ما محسوبش. سي بون. دونك انا نوصل لاديرونس ما تزربيش عليا. OK هاد الانتيريور دونك لونسومبل عاوتاني دي بوين لونسومبل دي بوين اللي كيفيريفيو لي هاد الشرط هذا
غادي نسميهم l'intérieur. Donc انا كنهضر على un point intérieur l'ensemble des points اللي كيفيريفيو هذا الشيء شنو غادي يعطيني l'ensemble intérieur ولا كنسمي عليه tout simplement l'intérieur كنرمز له با ايطوال. دونك هذا الشيء اللي بالصفر هنايا كنرمز له با ايطوال. سي بون. داكور. نعطيو اكزامبل كيفاش مثلا دون ار عاوتاني شنو هما لي زونسومبل. مثلا عطاتك ا est égal à 3 4. قلت لك شنو هو الانتيريور ديال هذا الانترفال هذا اللي غادي نرمز له ا ايطوال. شنو هو الانتيريور ديال 3 4 هو تو سامبلومون 3 4 هو النيت حيت لي فرونتيير ما داخلينش فيه. يعني بامكانك تلقى توجور ان ايبسيلون تيل كو x0 بلس ايبسيلون x0 موان ايبسيلون اللي انكليز دون لين. بغيت مثلا الانتيريور ديال واحد لونسومبل موان 1 12 نخرجها بحال هكا. شنو هو الانتيريور ديال هذا لونسومبل هذا؟ يلاه شكون كيقول لي شنو هو الدخلاني ديال هذا الانترفال؟ بيان سور خصك ترسم باش يبان لك الدخلاني. اوكي قلنا موان 1 هنايا و 12 ما داخلاش هنايا. دونك ديما كنمشي لا فرونتيير. هنا الا سولتك هذا البوان هذه واش بامكانك ترسم واحد لابول اللي ماشي كامله داخله ولا ما يمكننيش نديرها؟ هنا كتعرف بان بامكاننا نرسم واحد لابول اللي النص ديالها داخل في الانترفال والنص الاخر ما داخلش. سي بون. دونك الناقص ما كينتميش للانتيريور. اذا شنو هو الانتيريور ديال الانترفال موان 1 12 هو تو سامبلومون موان 1 12 خارج. اوكي بيان سور الا كانوا بجوج بيهم فيرمي دونك عطيتك مثلا 1 2 شنو هو الانتيريور ديال هذا هو 1 2. اها اوكي دونك بغيت الانتيريور ديال هذا الانترفال هذا ديال هذا لونسومبل هذا. شنو هي الديفينيسيون ديال الانتيريور؟ خص تو لي بوين اللي فيه يكونوا كينتميو للانتيريور. وباش تكون ان بوين كتنتمي للانتيريور مثلا خديت هذا الانترفال ناقص 1 12 ناقص 1 12 فين عندي المشكل كيبان لك؟ شنو هي البوين اللي الا رسمت فيها ان بول غادي تكون شويه داخله في الانترفال وشويه خارجه من الانترفال؟ هي الان. دونك هذا الان هذا ما خصوش يكون كينتمي للانتيريور. هذا الان هذا. اذا شنو هو الانتيريور ديال ناقص 1 12 هو ناقص 1 12 خارج. بيان سور هنايا في هذا القنت هذا 12 مره ما دخلش 12 ياك ما دخلش في الانتيريور خارجه. دونك اي بوين خديتيها من هنا بامكانك ترسم واحد لابول اللي داخله كامله في وسط الانترفال. سي بون. دونك في المشكل اللي عندك غير في هذا الناقص واحد. هذا الناقص واحد ني با انتيريور دونك خصك تخرجو من لونسومبل ني با انتيريور. واش مفهومه؟ نديرو واحد البوز ديال 10 دقائق. اوكي ايا ضغط شكون اللي باقي دايخ؟ نشوف شكون اللي دايخين. ناخذ واحد البوز عاد نرجعو. اوكي اوكي ارجع لهاد ليكزومبل واحد عيب شويه عليك. ارجع لهاد ليكزومبل واحد جوج ياك اعتبري واحد لونسومبل واحد جوج اللي يعني فيها الواحد والجوج داخل. قلت لك شنو هو الانتيريور ديالها. دونك نعاود حيدها جوج تفهمي هذا ولا ما فهمتيش. دونك واحد وجوج. الا سولتك شنو هو الانتيريور ديال هاد لونسومبل شنو هو الانتيريور قلنا الانتيريور شنو هو تو لي بوين كي ابارتيان للانتيريور. وباش تكون ان بوين كتنتمي للانتيريور يعني خصك ترسم على شاك بوين واش كتسول راسك واش بامكانك تلقى اون بول اللي كومبليتمون داخله في الانترفال. هنا بامكاني نلقاها هنا بامكاني نلقى. دونك تو لي بوين اللي كاينين هنايا كيفيريفيو لا كونديسيون من غير هاد البوين هادي اللي هي جوج حيت جوج داخله. شنو كنلاحظ الا رسمتي عليه واحد لابول تكون خارجه. دونك دو مالا شنو يمكن لي نقول دو نابارتيان با لانتيريور ني با انتيريور. شنو هي البوين الاخر اللي غوماركابل؟ شنو هي البوين الثاني اللي غوماركابل؟ هي الواحد حيت الواحد داخله هنا في هذا الانترفال هذا. دونك حتى الواحد بامكانك ترسم واحد لابول اللي ماشي كومبليتمون داخله في وسط الانترفال ديالك. اذا حتى الواحد ني با انتيريور n'appartient pas à l'intérieur donc n'est pas un point intérieur. اذا شنو هو الانتيريور الا حيدتي دونك هو هذا الانترفال كامل تحيد من الواحد والجوج. شنو هو الانتيريور ديال هذا الانترفال كامل اللي رمز له بأ هكا هو تو سامبلومون الانترفال واحد جوج ونحيد من الواحد والجوج. مفهومه دابا؟ اسكو سي كلير؟
دونك ندير واحد بوز ديال 10 دقائق ونرجعوا نكملوا هاد لي نوسيون هادو نشوفوا لي بروبريتي ديال l'intérieur ou ديال l'adhérence. C'est bon? Le voisinage هو l'intérieur. Donc هنا بإمكاني نقول بأن إلا سولتك واش 1 إلي فوازان لهاد l'intervalle 1 2. إلا سولتك 1 واش فوازين donc 1 واش 0 واش 1 2 donc l'intervalle 1 2 واش et les voisins appartiennent à l'ensemble des voisins de 1 ou là l'intervalle 1 2 هنا لا ماشي voisin donc هنا كتكون راه الفوازيناج راه بحال l'intérieur الا لقيتي واحد لابول اللي سونطري في واحد لو بوين وهذيك لابول ما داخلاش كامله في وسط لونسومبل كتقول ني با انتيريور ولا ني با voisin. C'est bon? Alors, نوقفوا l'enregistrement. فكروني في l'enregistrement فاش نعاودوا. Ok, donc غندوزو دابا لواحد لا نوسيون جديده اللي هي لا نوسيون دو بوين اديرون ولا لاديرونس. Ok, donc point adhérent. Ah, ou là, ce qu'on appelle l'adhérence. Donc, il y a l'ensemble des points adhérents. Donc, l'adhérence. OK. Donc, A, il est inclus dans E, un espace métrique. A appartient à E. Kangoulou bien A est adhérent. Et adhérent à A, à l'ensemble A. OK. Si. Quel que soit epsilon, et epsilon est positif, l'intersection entre la boule ouverte de centre petit a epsilon avec l'ensemble d'elle, elle est en vide. Ok, je vais m'intéresser donc je vais m'intéresser donc il a l'ensemble quelconque نسميها هي A. إلا سولتك شنو هما لي بوين اديرون ديال هاد ال ناخذ واحد لي بوين بارتيكولير مثلا ناخذ x0 ناخذ واحد البوين هنايا x1 وناخذ واحد البوين هنايا x2 اوكي دونك نبدا ب x0 إلا سولتك واش لانترسيكسيون ديال لا بول اوفيرت دو سونتر x0 مع لونسومبل ديالك a واش إلي نون فيد هادي لونسومبل ديالي كما كيقول لي واش نون فيد ولا نو نبدا ب x0 ها هي لا بول سونطري اون x0 واش شنو هي الانترسيكسيون ما بين a اللي هي تيل بالصفر مع لا بول هو هذا الشيء كامل دونك اصلا راه هي ديجا كامله كاينه تما هي الانترسيكسيون راه 100% هي نون فيد دونك x0 شنو كنقول عليه الي بوين اديرون وفي نفس الوقت شنو قلنا على x0 il appartient à l'intérieur ما تنساوش دونك هنا في هذه الحاله x0 بوين اديرون بوين انتيريور ندوزو ل x1 اللي كينتمي لهاد لا فرونتيير الا رسمت عليه واحد لابول كيلكو سوا ايبسيلون شنو كنلاحظ بان الانترسيكسيون ديال لابول مع لونسومبل ا مالا الي نون فيد دونك حتى x1 راه سي ان بوين اديرون. Par contre, x2, point non adhérent, n'est pas adhérent. Ok, علاش حيت الا رسمت لقيت واحد ايبسيلون واخا تلقى غير ايبسيلون واحد ماشي بالضروره يكون ايبسيلون كبير نيمبورط كاي ايبسيلون شنو كتلاحظ لانترسيكسيون ديال لا بول اوفيرت دو سونتر x2 مع لونسومبل ديالك a elle est égale à l'ensemble vide ما كاينش شي انترسيكسيون donc x2 elle n'est pas adhérent. C'est bon la notion d'adhérence. Nous avons R bien sûr, donc il a dit l'intervalle 1,4 4 ندخل له الا سولتك على لو 1 واش ان بوين اديرون ولا ماشي اديرون لو 1 بوين اديرون ديال هذا لونسومبل 1,4 ولا لا دونك اول حاجه تحاول ترسم الانترفال باش تبان لكم اوكي وي دونك بيان
اوكي دونك الا رسمتي واحد كات ها هي واحد والكات داخله بالنسبه ل 1 الا جبتي هذا لو بوين هذا الا رسمتي عليه واحد لا بول دو سونتر 1 شنو كتلاحظ هذيك لا بول عندها اون انترسيكسيون نون فيد مع لونسومبل ديالك اللي هي 1 كات دونك ان راه سي ان بوين اللي هو اديرون. اوكي لو 4 حتى هي سي ان بوين اديرون دونك الا خديتي هذا لو بوين هذا حتى هي بامكانك تلقى واحد لا بول تيل كو لانترسيكسيون ديال هذيك لا بول مع 1 4 الي نون فيد. باغ كونطخ خديتي مثلا لو بوين 5 بوين 5 راه باينه ماشي اديرون. اوكي دونك لونسومبل ديال لي بوين اديرون غادي نسميه هو لاديرونس. دونك شنو كنقصد لو بوين اديرون اون فيت هي هاد لونسومبل اللي قلت لكم قبيلات. طيب شنو هو الفرق ما بين لانتيريور ولاديرونس؟ لانتيريور قلنا هو هذا الشيء كامل من غير هاد لا فرونتيير. لاديرونس هي لانتيريور بلس هاد لا فرونتيير هاد لا فرونتيير داخله في لاديرونس. اوكي دونك هادشي كامل لانتيريور ولا سي بون. وهاد لاديرونس غنبقى نرمز له بافار. اسكو سي كلير لا نوسيون داديرونس. باقي لا ديرنيير نوسيون اللي هي لا نوسيون دو فرونتيير. اوكي دونك هاد لا فرونتيير هادي حتى هي خصني نديفينيها ماتيماتيكمون. دونك الديفينيسيون ديال لا فرونتيير سهله انطلاقا من لاديرونس والاخر. دونك شنو هي لا فرونتيير؟ لا فرونتيير هي كتشد لاديرونس وكتحيد منه لانتيريور ديالو كتعطيك لا فرونتيير. لا فرونتيير دو ا يعني هي هادشي اللي هنايا غير هادشي بوحديتو هادشي اللي بالزرق هنايا هذا لانتيريور. اوكي دونك ندير غير واحد لونسون بحال هكا. اوكي دونك شنو هي لا فرونتيير؟ هو اللي رسمت هادشي بالكحل هما هاد لي بوين هادو. يعني بحال الا جديتي لاديرونس شنو قلنا لاديرونس هي لانتيريور زائد لا فرونتيير ونقسم منه لانتيريور غتبقى غير لا فرونتيير. سي كلير. اوكي نديرو اكزومبل دون ار باش نساليو مع هاد لي نوسيون هادو كاملين. دونك الا خدينا واحد ليكزومبل دون ار خديتي مثلا ا ايت ايكال ا لونسومبل 3 4. دونك غنحاول نحسب لانتيريور ديالها. شنو هو لانتيريور ديال لونسومبل 3 4؟ هي لونسومبل 3 4 نيت. اوكي شنو هو لاديرونس ديالها؟ شنو قلنا لاديرونس الديفينيسيون؟ يلا جاوبوني. دونك نحاول نحط لك قدامكم الانترفال. اوكي قلنا 3 4 هادي هي لونسومبل ديالي. يلا زيد. اوكي دونك هو 3 4 هنا دونك 3 4 ماشي 1 4. اوكي دونك هو 3 4 فيرمي حيت قلنا لاديرونس فيه لانتيريور اللي هو 3 4 زائد لي بوين اللي كاينين في ليكستريميتي اللي هما لي فرونتيير. هذا هو لاديرونس. وشنو هي لا فرونتيير دو ا؟ كاين اللي كنرمز لها 3 بوين. شنو غادي يكونوا؟ هما هاد لي دو بوين اللي كاينين في التالي اللي هو 3 و 4 يعني هو لو سانغلوتون 3 لي دو بوين 3 و 4. هذا راه ماشي انترفال هذا راه 3 et 4. C'est bon, مفهوم هاد ليكزومبل؟ ندير واحد ليكزومبل شويه كومبليكي حيت ماشي اليوم نبقى نعطيكم انترفال. دونك 1 2 يونيون 3. اوكي دونك نحاول نروبريزونتي هذا باش يبان لكم. دونك شنو هي لونسومبل ا؟ لونسومبل ا ديالي هي 1 1 2 هنا عندي بوين 3. دونك هو هذا الانترفال هذا اللي بالاحمر زائد هاد لو بوين هادي اللي 3. اوكي يلا عطيوني. مسيو شي واحد قال لك بلوكا راه خرج بالغلط. راهي اكسبتيت. ايوا اوكي سي بون داكور. يلا عطيوني لانتيريور ديال هذا. لانتيريور ديال هذا الانترفال. يلا يمكن يعطيني لانتيريور ديال هذا لونسومبل هذه.
هنا ما تنسوش بان التروا داخله بلاتي. المشكل اللي غادي يوقع لكم هو في الريزولمون ديال هاد الثلاثه، واش نعتبرها مع الانتيريور ولا لا. كنسول راسي هاد الثلاثه الا اعتبريتها هي لو سونتر ديال واحد لابول، واش هذيك لابول غادي تكون داخله في لونسوم ديالك ولا لا؟ هذا هو السؤال اللي كتسول راسك. اوكي دونك هاد لابول اللي رسمت على التروا واش داخله في لونسوم ديالك ولا ما داخلاش؟ راه فيها دي زيليمون اللي هما هادو، اللي هو هذا الانترفال هذا وهذا اللي ما داخلينش في لونسوم ديالك. دونك التروا ما خصهاش تكون داخله في الانتيريور. دونك شنو هو الانتيريور ديالي؟ غادي يكون هو التروا، غير التروا والكاب. 1 2 زعما. سي بون اوفير تري بيان. بغيت لاديرونس دابا. شنو هو لاديرونس؟ قلنا هو غادي يكون 1 2 يونيون 3 نيت، هو لونسومبل ا ديالي. ا ديالي. اوكي وشنو هي لا فرونتيير؟ لا فرونتيير شنو هما لي بوان اللي كاينين في لا فرونتيير؟ عندي ال1 وال3 وال2. دونك 1 وال2 وال3 فيها 3 بوان. مولات الاب. سي بون. يونيون وي ماشي هو هي 1 2 خارجه. اوكي ماشي هي غير تما. داكور غادي نرجع لهنا. مفهوم هادشي؟ هضرنا على لا فرونتيير، هضرنا على لاديرونس، وهضرنا على الانتيريور. علاش 3 داخله بداك الانتيريور؟ 3 هذه لاديرونس ماشي الانتيريور، ابار هي لاديرونس. شنو هو التعريف ديال لاديرونس؟ هما tous les points les tels que l'intersection ديال la boule ouverte de centre هذيك لا بوين ديالك مع l'ensemble ديالك elle est non vide. سي بون. بالنسبه للانتيريور اللي هنا حيد 3. علاش حيد 3؟ شكون يمكن نقول له علاش حيد 3؟ حيت الا خديتي لي بوين 3 الا سولتك واش بامكانك تلقى واحد لا بول دو سونتر 3. اوكي دونك هذه مفهومه. ولا فرونتيير هما لي زيكستريميتي ديال هو تو سامبلومون لاديرونس ناقص الانتيريور. شديتي لاديرونس عيطتي من الانتيريور عطاك 3 ديال لي بوين اللي هما 1 2 3. اوكي ديفينيت لا فرونتيير. اوكي من هاد لو فوازيناج عاوتاني، من هاد لا نوسيون دو فوازيناج لاحظتوا بان لا نوسيون دو فوازيناج مهمه بزاف. غادي نديفيني لي زوفير و لي فيرمي. اوكي دابا غادي نديفيني c'est quoi un ouvert et c'est quoi un fermé. En fait le fermé بإمكاني نديفيني à partir من l'ouvert. donc نكتبو بحال هكا un fermé. ok c'est bon. donc d'abord وصلت لي زوفير. اوكي هادشي راه كياخذ الوقت ما تحقروش. اوكي دونك ندوز لا ديفينيسيون. donc c'est quoi un ouvert? donc ouvert ou le fermé. donc on dit واحد la partie il est ouvert. donc après la définition donc on dit O est un ouvert de E bien sûr un espace métrique, lorsque O est un voisinage de chacun de ces points, tout simplement, de chacun de ces points. Ok. بالنسبة للفيرمي donc définition ديال الفيرمي à partir من l'ouvert. donc une partie كنقول بأن واحد la partie f de E
est un fermé. OK, de E bien sûr. Lorsque, fermé, lorsque le complémentaire de là est un ouvert. Donc, on a défini le fermé à partir de l'ouvert. Lorsque son complémentaire est un ouvert. Donc, je vais bien qu'une partie elle est fermée, tout simplement parce que le complémentaire de là il est ouvert. C'est bon? Bien sûr, l'ensemble des lettres qu'on est ouvert ni fermé. Par exemple, par exemple, l'ensemble des par exemple, donc le régiment, même que les ok, donc même que les des parties. بلاتي نشوفوا واش لعيبه ما كاينش لومبيت اوكي دونك ناخذو دونك ça veut dire quoi هاد les éléments اللي درتهم اون بوانتيي ça veut dire ما داخلينش في l'ensemble دونك تقدر تكون عندك واحد l'ensemble اللي فيها une partie اللي ما داخلاش في l'ensemble هاد لا frontière و une partie اللي داخله دونك هذه كنقول بانها elle est ni ouvert ni fermé. OK, donc هذا un exemple ديال une partie اللي ماشي ouvert وماشي fermé. دونك غنحط غير quelques remarques غادي نحتاجهم من بعد بان l'ensemble E كامله donc remarque donc l'ensemble E est par définition, par la définition de la est un ouvert. OK. Je vois le complémentaire de l'ensemble de Kamla. Il y a l'ensemble vide. OK. Donc le complémentaire de E est l'ensemble vide. OK. Donc, l'ensemble vide est un fermé. Donc, mais je vais la remarque, je vais vous dire l'ensemble vide, c'est un ouvert. OK, on dit que la remarque d'hier. Fi, quand on a l'ensemble vide, alors voisinage de n'importe quel point appartient à l'ensemble. Toujours l'ensemble vide, qu'est-ce qu'on voisinage jamais les points qui sont ensemble. Et par définition, je vais dire que l'ensemble vide est un. Puisque je n'ai la définition de l'ouvert. L'ouvert, il y a l'ensemble qui est voisin de chaque point de E. L'ensemble vide, c'est voisin de chaque point de E. Donc, il y a un ouvert. Donc, en fait, phi ou E sont des ouverts et des fermés en même temps. C'est bon? Donc, phi et E, donc phi et E est à la fois, donc sont à la fois des fermés, des ouverts et des fermés. C'est bon? Donc, هذه اللي خصكم تعقلوا عليها بان une partie دونك غادي دابا نعطيكم لي تكنيك كيفاش كتجاوب على لي كيسيون ديال لي زيكزارسيس كيفاش تمونطري بان ان اوفر ولا ان فيرمي دونك هذا راه جمعتهم في واحد البي دي اف دابا نصيفط لكم دونك x une partie donc x une partie de E peut être كما قلت لكم peut être ouvert fermé ou la une donc uniquement donc peut être à la fois ouvert donc à la fois l'ensemble E ou l'ensemble vide ils sont à la fois ouverts et fermés à la fois ouvert et fermé uniquement ouvert c'est ce qu'on a ouvert uniquement ouvert uniquement تقدر تكون غير fermé donc هادشي كامل possible يعني ماشي العكس ديال ouvert هو fermé
Bien sûr, في اللغه العكس ديال fermé هي ouvert. Mais هنا في التوبولوجي العكس ديال ouvert تقدر تكون fermé, تقدر تكون ni ouvert ni fermé, تقدر تكون fermé et ouvert en même temps. Donc en fait باش montrer بان c'est pas un ouvert, خصك دير جوج ديال لي ديمونستراسيون. تبين بان c'est un ouvert et il n'est pas fermé. Donc parfois كنحتاجوا نستعملوا جوج ديال لاقط. Donc قلنا سواء يكون uniquement ouvert soit uniquement fermé. شنو باقيه لا بوسيبيليتي التاليه هي ni ouvert ou ni ouvert ni fermé. اوكي دونك هذه هي اللي خصكم تعقلوا لي عليها. اوكي سالينا هاد البارتي بالكشاف. مازال جو بونس كيلكو ديفينيسيون ديال الكومباكت. دونك كاين لي كيسيون هنا بعدا قبل ما ندوزو ماشي الفيد او بوحدهم لي اوفير اي فيرمي في نفس الوقت، لا تقدر تلقى شي بارتي وحده اخرى. دونك حنا درنا جينيراليزاسيون حيت او راه سي اون بارتي دو او. اوكي ار اوكي ما فهمتش اش هي ار، يمكن حتى هي اوفير اي فيرمي، وحيت هي او حيت ار هي لونسومبل كامله. اوكي دونك هضرنا على لونسومبل اوفير لونسومبل فيرمي. اوكي دونك نهضر على لونسومبل كونفكس. دونك كونفكس سور لين داروها. دونك هنا حاول جمعنا جميع الاخر وحاولت نشرحهم يعني بما اسهل ما يمكن. دونك شنو هي لونسومبل كونفكس؟ درت واقيلا الديفينيسيون ديال لونسومبل كونفكس. هضرنا على الكونفكس. جو بونس هضرنا على الكونفكس هي اول حاجه درنا. شنو باقيه لا؟ دونك كاين بزاف ديال لي نونسيون. المشكل ديال هادشي كاين فيه بزاف، كاينه لا كونيكسيتي. اوكي دونك غندير شنو معنات لا كونيكسيتي حيت هادو هما المصطلحات اللي بيمكنكم تلقاوها. لا كونيكسيتي دونك الا خديتي مثلا واحد دو زونسومبل غير باش نعطيكم الفرق بيناتهم. خديتي واحد لونسومبل باغ اكزومبل هادي سميها لونسومبل ا، ولونسومبل بي هي هادي فيها جوج ديال الطراف. مثلا لونسومبل هادي هي بي. اوكي بي فيها هادي وهادي لونيون ديال هاد جوج الحويجات. اوكي دونك شنو الفرق ما بين هادو؟ دونك نلاحظوا بان هاد لي دو زونسومبل عندهم اون ناتور اللي هي شويه ديفيرونت. اوكي دونك فوقاش كنقول على ان اسباس توبولوجيك اي لي كونكس الا قدرت نكتبو سو فورم دين ريونيون ديسجوان دو دو اوفير نون فيد. اوكي دونك فوقاش كنهضر دونك كنحاول نكتبوها باش شنو فوقاش كنقول بان ان اسباس توبولوجيك elle est connexe ou la ID connexe s'il ne s'écrit pas. S'il s'écrit, si il ne s'écrit pas comme réunion, qui m'appelle donc comme réunion de deux ouverts, de deux réunions bien sûr disjointes, يعني مفرقة. Réunion disjointe de deux ouverts non vides, de deux ouverts non vides. Donc هنا كنهضر على لا كونيكسيتي. مثلا ا اللي كونكس علاش؟ حيت ما مكتوبش على شكل جوج ديال او لا ريونيون ديال جوج ديال لي سوز انسومبل دي جوان. مثلا هذه شنو كنلاحظ هاد لونسومبل بي مالها كنكتبها على شكل. دونك شنو هي بي؟ اون فيت بي بيمكن نكتبها دونك غنسميها بي 1 ولا بي 0 وهذا بي 1. دونك بي شنو هي بي؟ هي لينيون ديال بي 0 بي 1. وشنو كنعرف شنو هي لا بروبريتي الثانيه اللي كاينه في بي؟ الا سولتك شنو هي لانترسيكسيون ديال بي 0 مع بي 1 هي لونسومبل فيد. دونك هنا كنهضر على كنقول بان لانترسيكسيون اللي دي جوانت، يعني ما كاين حتى شي اليمون مشترك في لانترسيكسيون. سي بون. دونك الا كانت واحد لونسومبل كونكس ça veut dire
ما يمكنلكش تكتبها سو فورم ديال لا ريونيون دي جوان ديال دوز اوفر نون في بحال هاد هادي كتكتب على شكل انصومبل وحده. علاش غادي نحتاج هاد الاخر؟ حيت في لي فونكسيون بليزيور فاريابل غادي نحسبوا ليماج. دونك غادي نحط لكم التيوريم هنا من بعد هذا اللي تشوفوها. دونك التيوريم غادي نبينوا بان ليماج d'un connexe, d'un ensemble connexe, mais là, par une fonction bien sûr continue, est un savoir à des connexes. C'est bon? Un théorème, on va dire que c'est jamais. D'accord, donc il y a une des définitions, que les chemins et connexité par arc, je ne pense pas que je suis d'accord. Ok, bah, la dernière chose, c'est l'espace compact. Donc, عارف راني تعطيكم في راسكم بهاد لي ديفينيسيون. ما عرفتش واش مازال متبعين معايا ولا ندخلوا في دي زيكزوم. دونك ندير اخر حاجه اللي هي l'espace compact. اوكي صافي انا صحابي راه كنهضر بوحديتي حيت فريمون هنا كاين بزاف ديال ماشي علاش هاد الطوبولوجي ما بغيتش نانسيستي عليها حيت خصكم غير شي كور يكون زويون وتبقاو غاديين معاه انا تفهموا. دونك فوقاش كنقول بان اون بارتي دونك عقلوا على هاد لي نوسيون هما اللي مهمين بزاف حتى الناس اللي باغا تكمل الماط. هاد لي نوسيون خص يكونوا عندك يعني محفوظين. دونك اون دي واحد اون بارتي دونك اون دي كون بارتي elle est A, donc une partie A d'un espace métrique, bien sûr. D'un espace métrique et compact, d'abord, je connexe et compact. Et il me fiche les trous. Compact, il y a un domaine fiche les trous. Et compact, c'est tout de suite, donc à dire la définition mathématique de là, c'est toute suite de A possède une suite. Donc, à dire quel est le théorème de Bolzano, Weierstrass, donc une suite de A possède une suite extraite convergente. Ok. Donc, la propriété qui m'a dit que c'est la propriété de Bolzano Weierstrass, ou la théorème de Bolzano. Ok, donc on fait un espace vectoriel. Ok, donc باش ما نكترش عليكم بلي تيوري نوقف هنايا وداك الشيء اللي بقى. دونك تقريبا هادو هما اللي غادي تحتاج، هادو هما اللي لو لونغاج كما الا بغينا نقولوا لونغاج ديال الطوبولوجي هو هادشي اللي درناه كامل دابا. غادي نشوف غير كيلكو ديمونستراسيون. دونك هضرنا على فرونتيير بارتي بورني خلاص عطينا التيرم ديال بولزانو بارتي. اوكي دونك سالينا نقول مع الطب ندير غير واحد بيتي اكزرسيس. دونك كاين دابا نرجع ليسباس ميتريك عاوتاني. غادي نحاول غير نبين كيلكو بروبريتي ديال لاديرونس باغ اكزومبل. دونك ناخذ واحد لي بروبريتي. دونك حاولوا تمونطريو لي بان لاديرونس دو A est égal à l'adhérence de A. هذه أول حاجة. ثاني حاجة نبين بأن si A est inclus dans B, alors l'adhérence de A est inclus dans l'adhérence de B. OK. والحاجة الثالثة اللي هي وهادشي كامل غير الكور. دونك غير الكور غيحاولوا كما قلت لكم غيحاولوا تريزيميو. دابا عندي واحد الريزومي دابا نصيفطو لكم باش تهناو من هاد لابارتي هادي. ما بغيتش نقول لك خصك تفهمها مي خصك تفهمها وتحفظها حيت لي ديمونستراسيون كما كنقولوا كلاسيك. اوكي دونك A union B l'adhérence ديال l'union ديال B هي l'adhérence l'union ديال A l'union ديال B. يلا نعطيكم واحد شويه ديال الوقيته حاولوا تجاوبوا لي بعدا على الاولى. l'adhérence de l'adhérence est égale à l'adhérence. الا سولتكم بلاتي الا سولتكم على ابار واش الي فيرمي ولا ماشي فيرمي دونك نحط لكم غير لونسومبل واحد لونسومبل. شنو قلنا لاديرونس؟ التعريف ديال لاديرونس هو هاد لي بوين اللي كاينين على الانتيريور زائد هاد لي بوين اللي كاينين في لا فرونتيير ياك هذا هو لاديرونس.
OK. Et là, si vous voyez c'est un ouvert ou là, c'est un fermé. C'est un fermé. Là, c'est un fermé. حيت بإمكانك تلقى واحد البوان هذا البوان هذه مثلا مشيتي لاخر الا رسمتي عليها واحد لابول هذيك لابول راه ماشي كومبليتمون داخله في الانترفال راه كاين على برا اوكي يعني لانترسيكسيون ديالها اللي نون فيد دونك هاد لاديرونس راه سي ان فيرمي اون فيت هو لو بلو غران فيرمي اللي كاين في لونسومبل ديالك هو اكبر فيرمي اللي عندك اوكي دونك عقلوا عليها ابار اي ان فيرمي يلا زيد يلا شنو غادي ندير هنا وكاين واحد البروبريتي كنتو شفتوها بان ا بار الا كان ا اي ان فيرمي الا كان ا فيرمي فوقاش غيكون ا فيرمي سي سولمون سي لاديرونس ديالو اي ايغال ا دونك هذه لي بروبريتي اللي كاينين في الكود دونك الا كان لاديرونس هو ا فان ا غادي تكون 100% فيرمي راه باينه حيت قلنا لاديرونس راه فيرمي دونك الا كانت فوقاش كنقول بان ا اللي فيرمي الا كانت كتساوي لاديرونس ديالها سي بون كاين اللي عنده شي ايديا هنا كيفاش نبدا البروبريتي الاولى يلا كيفاش نبدا دونك هنا شنو غادي ندير غادي نبوزي نختار نبوزي بي ايغال ا بار ياك سي بون دونك شنو قلنا دابخي هاد لا بروبريتي اللي هضرنا عليها دابا دونك ا بار بي ايغال ا بار ça veut dire quoi ça veut dire que b est un fermé حيت كتساوي ا بار دونك اوتوماتيكمون بي راه سي ان فيرمي وفوقاش كنقول بان ان انسومبل الي فيرمي هاي كتبت لكم هاد لا بروبريتي هادي فوقاش ا الى فيرمي الا كان لاديرونس ديالو ايغال هو النيت دونك شنو غادي ندير هنايا فوقاش دونك بي اي فيرمي شنو قلنا سي سولمون سي هذا هو الشرط الاساسي سي سولمون سي بي ايغال ا بي بار يعني بي ايغال لاديرونس ديالها الا عوضتي بي بالقيمه ديالها شنو غتجي كتجيك ا بار ايغال ا بار بار يعني لاديرونس دو لاديرونس مفهومه هذه ما فيهاش بزاف ديال الاخر مفهومه اوكي يلا صوبوا لي الثانيه دونك شنو هي الثانيه قال لك الا a elle est inclus dans B a inclus dans B alors a bar donc pièce 16e alors a bar est inclus dans B bar اوكي يلا كيفاش نبدا هذه اوكي غنرجع لواحد البروبريتي ديال لاديرونس مع لونسومبل مثلا هذه لونسومبل ا ديال ياك شنو كنعرف على لاديرونس او لا ا مع لاديرونس ديالها ا راه هي توجور انكلو في لاديرونس ديالها مفهوم هذه عندي توجور هاد البروبريتي فيريفي ا راه توجور انكلو في لاديرونس ديالها داكور يلا انا عطيتكم بوان دو ديبار و بي بيان سور حتى بي نامبورت كيل سومبل هي توجور انكلو في لاديرونس ديالها حيت لاديرونس هو اللي جامع جميع لي بوين اللي كاينين في الانتيريور ديال ا ولي بوين اللي كاينين في لا فرونتيير اوكي دونك توجور غادي تكون ا الداخل ديالو نورمال لوجيك يلا حنا شنو عندي غنبدا بهاد القضيه هذه عندي ا اللي تانكلو دون بي اي بي اللي تانكلو قلنا دون بي بار شنو يمكن لي نقول البروبريتي ما بين ا و بي او بي بار ça veut dire que A est inclus dans B bar on est d'accord ça veut dire quoi الكتابه هذه A il est inclus dans B bar dans A bar dans B bar donc شنو كنعرف على B bar شنو قلت لكم B bar قلت لكم هو لو est un fermé
ياك هو اول حاجه سي ان فيرمي سي بون وهذا لو فيرمي دابخي هاد البروبريتي شنو فيه ا دونك ان فيرمي كونتونون اللي داخل فيه ا و ا بار شنو هو ا بار ا بار مع ا هو لو بلو بوتي قلنا دونك هو لو بلو petit fermé, donc le plus petit à barre fermé, ouais. En plus, ouais, le plus petit fermé, contenant les dakhel fa, contenant A. C'est bon? Donc, automatiquement, on va juger les propriétés, je n'ai pas بأن A bar غادي تكون حتى هي inclus dans B bar. Oui, c'est bon, les propriétés de Tania. شنو باقي البروبريتي الثالثه؟ اوكي دونك هذا تصوبوها ليا. دونك بغيت او موان ندخلوا هذه الليله خصنا ندخلوا في لي فونكسيون بليزيور فاريابل باش الدراري اللي ديجا ما عندهمش هذه البارتي مهمه تما يتبعوا مع البروف ديالهم سي بون. دونك هاد البروبريتي حاولوا افير دونك حاولوا تصوبوها ليا دونك هذه التروازيام بروبريتي ديال لاديرونس. اوكي دونك غادي نحاول ندوز اولا بلاتي اولا نكملوا عرفتوا دونك غنكملوا واحد ليكزارسيس على لي نورم حيت كاين اللي مركزين بزاف على لي نورم. دونك حاولوا الدراري تصوبوا لي هذا دونك هو باش نخدموا به ولا لا سيونس الجايه غادي تكون كامله فونكسيون بليزيور فاريابل. اوكي غادي نافونسيو بزاف لي فونكسيون بليزيور فاريابل حيت ديجا خدمتوا بلي فونكسيون دونك ما غاديش تلقاو بزاف د المشاكل مع لي فونكسيون بليزيور فاريابل خصكم تحفظوا لي تيوريم كيلكو تيوريم اكسيتيرا دونك خصها غير تمارن هذيك لابارتي ما خصهاش كاع الكل. Oui, une boule fermée, c'est un fermé. Normalement, tu as démontrer une boule ouverte, c'est un ouvert. Une boule fermée, c'est un fermé. Donc, tu as deux démonstrations qui sont bien la boule ouverte est un ouvert et la boule fermée est un fermé. Donc, normalement, me fais je de là. Donc, d'abord, c'est comme un PDF qui fait que je bien. L'ensemble est un ouvert. ولا واحد لونسومبل اللي تنفهم سواء كتستعمل لي سويت سواء كتستعمل لي فونكسيون كونتينيو اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك راه عندي واحد البي دي اف الاخر ندوزو لكم سي بون. دونك حاولوا دابا غير تصوبوا لي هذا قبل ما نختموا. دونك هنا عندي ارجع لي نورم شي شويه باش ما تنساولياش عاوتاني النورم. وي نفس الخدمه ديال لي زوفير حتى هي كدير نفس باش بين ان بول فيرمي او لا ان بول اي شي اوفير اي ان اوفير خصك تلقى لي واحد لا بول في وسط هذيك لا بول وما عندها حتى شي اليمون على برا. الا بغيتي تبين بان ان بول فيرمي اي ان فيرمي شنو خصك تبين لي؟ خصك تبين لي تو سامبلومون بان الا لقيتي واحد لا بول تيل كو لانترسيكسيون دي ديفيرون دو لونسومبل فيد فان هذيك لا بول اي فيرمي حتى هي كتستعمل نفس البرانسيب. اوكي دابا نصيفط لكم هذه ديمونستراسيون. صراحه لقيت واحد مارش انا ايكول اللي دايره واحد الريزومي زويون دابا ندوزو لكم. يلا حاولوا تفكروا لي دابا في هذاك واش يحرك الستيلو. اول حاجه قال لي مونطري كو ايت اون نورم دو ار كاري خصني نبين بان ايت اون نورم دونك خصكم تعقلوا لي على لا ديفينيسيون ديال لا نورم. و ابري غادي نديروا لا ريبريزونطاسيون ديال لا بول في هاد لا نورم هادي. يلا اللي بدا يقولها ليا. ولا نبداو مجموعين. يلا هاد لا نورم هادي ايت نورم دو ار كاري دونك شنو خصني نبين بان لا نورم اكس اي
Donc la norme x, y est égale à 0. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que x est égal à y. Donc c'est la bien. Et alors, les équivalences. Ça veut dire que la racine de alpha x au carré plus y au carré est égal à 0. Équivalent à dire alpha x au carré plus y au carré est égal à 0. Il faut les vérifier lorsque x est égal à y est égal à 0. C'est bon? Yani x, y est égal au point 0, 0. Donc, quand la norme est égale à 0, ça veut dire le point ou la norme du vecteur est linéaire, normal, logique. Je vais la propriété de Tania. Donc, je vais la norme, quand lambda appartient à A, ou quand la norme de x, y. X, y. Ça veut dire qu'il y a la norme de lambda x, lambda y. Et là, c'est l'expression derrière, on a x lambda x ou y lambda y, tout simplement. Je vais dire que la racine de lambda x au carré, on a alpha, c'est lambda y au carré. La valeur absolue de lambda, racine de alpha au carré, attendez alpha au carré, alpha au carré, x au carré, plus y au carré, lié à lambda. OK? Et ce qui est la norme qui est définie de forme, lambda x. Donc, on a bien dit que la norme, donc on a la propriété que la norme de lambda x est égale à la valeur absolue de lambda fois la norme de x, c'est-à-dire la propriété tania. C'est bon? Ou il y a l'inégalité triangulaire. Donc, l'inégalité triangulaire, c'est bien la norme de x, y plus x prime, y prime, la norme alpha. Il y a en même temps x plus x prime, y plus y prime. Ou il y a par définition de la fonction il y a alpha au carré. X غادي نعوضها ب x زائد x prime au carré و y غادي نعوضها ب y زائد y prime au carré. خصنا نلقى une inégalité triangulaire. يلا شنو يمكن لي ندير هنايا؟ يمكن لي نفرق داك الشيء. دونك هنايا الا فرقت دونك هنايا كدير تبان لي لينيات. الا درت مسطبقه هامه تجيني اوكي. دونك الا درت مسطبقه هامه تجيني الفا او كاري x au carré plus alpha au carré x prime au carré plus juge alpha au carré x prime. C'est bon. هنا عايزين نفس القضية alpha au carré y au carré alpha au carré y prime au carré زائد جوج alpha au carré y prime. وهذه اللي قارنها ليا قارنها مع حيت أنا باغي نقارنها مع alpha x au carré زائد y au carré زائد alpha y au carré x prime au carré زائد alpha y prime au carré. بغيت نقارنها مع هاد لا غروندور بغيت نقارنها مع هاد لا راسين هادي. شكون اللي كبير هادي ولا هادي؟ دونك لا ماشي بهادي. بغيت نقارنها اون فيت مع دونك لينيغاليتي اللي كنقلب عليها هي هادي x y زائد x prime y prime elle est inférieure ou est égale à la norme de x prime plus la norme de y prime. Bah, la norme bien sûr alpha. Ok, donc هنايا شنو يمكن لي ندير باش نخرج هادي باش نبين لينيغاليتي. كاين باساج واحد اخر هي نبين بان لا نورم ان فيت هي لا نورم دو ان اللي ديفينينا في ار كاري. اوكي يلا شكون اللي بانت له شي ايدي هنا كيفاش نلقى لينيغاليتي؟ عندي اوكي دونك فين عندي الفا
بلاتي بلاتي هنا راه ما عنديش الفا او كاري في الايكغيك، انا غلطت هنايا ياك، ما عنديش الفا او كاري حيت عندي ايكغيك بلس ايكغيك بريم او كاري اللي هي ايكغيك او كاري بلس ايكغيك بريم او كاري بلس جوج ايكغيك فوا ايكغيك بريم. دونك هذه غادي نحاول غير نزيد نشوف كيفاش غنحاول نجمع نقربها. دونك قلنا الفا او كاري اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري زائد الفا او كاري x prime au carré زائد y prime au carré زائد غتبقى ليا جوج الفا او كاري x fois x prime زائد جوج y fois y prime. دونك هاد لا غروندور بغيت نقارنها مع الفا او كاري x au carré plus y au carré racine زائد racine ديال alpha au carré x prime au carré y au carré. La grandeur elle est toujours inférieure لهذا الشيء اللي كتبت لتحت. هنا راه y prime au carré alpha شنو قال لي على الفا؟ اوكي لا رجعت لا ديفينيسيون ديال الفا واش قال لي il est inférieur à 1. Si là quand inférieur à 1 ما هضرليش على الفا هنايا. الفا ان ريال ستريكتومون بوزيتيف. اوكي انا بصراحه ما بانتليش كيفاش نخرج لينيغاليتي. كما قلت لكم كاينه اين اوتر ميثود هي في عوض ما ندير هاد لي ديفينيسيون كاملين هذه غادي نحاول نردا اون نورم اللي هي كوني اللي هي نورم 2 راه مكتوبه هنا في لاغون. دونك ça veut dire quoi الا خديتي هاد لا نورم ديالك اللي ديفينيها لا نورم ديال اكس واي دونك اكس واي الفا شنو قلنا لا ديفينيسيون ديالها هي الفا او كاري اكس او كاري بلس واي او كاري اللي هي في نفس الوقت الفا اكس الكل او كاري زائد واي او كاري. وهذه فاش كتفكركم الا جديتي مثلا واحد اكس بريم ولا اكس 1 هو الفا اكس شنو غتلقى؟ غتلقى هو اكس بريم او كاري زائد واي بريم باغ اكزومبل او كاري. وهذه شنو كتساوي؟ راه هي لا نورم 2 ديال اكس واي لا نورم 2 avec x prime bien sûr هو alpha x y prime هي y. سي بون. دونك انا بينز بان هاد لا نورم اون فيت راه ايكيفالونت لا نورم 2 وكنعرف بان اوكي شنو هي لا نورم 2؟ لا نورم 2 اللي كنا ديفينيناها شنو كدير في لا نورم 2؟ هي كدير لا راسين ديال تو لي كومبوزون ديال الفيكتور ديالك مثلا x1 او كاري زائد x2 او كاري وانت غادي. دونك هذه هي لا نورم سكون ابل لا نورم 2. اوكي دونك هذه سي اون نورم سور ار 2 كنعرفها بان سي اون نورم سور ار 2. دونك نورمالمون خصكم تعاودوا ديمونطريوها مي اي كوني. كاين ثلاثه ديال لي نورم. كاين لا نورم 1 شكون اللي فكرني بلا نورم 1 شنو كدير ليا؟ كدير لا سوم ديال تو لي فالور ابسولو ديال لي كومبوزون ديالك حتى الاخر. وشنو هي كاينه لا نورم الثالثه اللي هي لا نورم انفيني. دونك هادشي كاملين دي نورم ديفيني سور ار 2. شنو هي لا نورم انفيني؟ شنو كندير؟ يلا فيقوا كناخذوا السوب ولا الماكس. دونك كناخذوا الماكس ديال تو لي فالور ابسولو ديال لي كومبوزونط مثلا لا فالور ابسولو ديال اكس 0 لا فالور ابسولو ديال اكس 1 كناخذ الماكس ديالها. دونك حتى هذه بامكانكم تبينها راه سي نورم سور ار 2. اوكي دونك هاد لوكا هاد لا نورم اللي عطاني هنايا راه اون فيت راه ايكيفالونت راه هي لا نورم 2. غير خصني ندير واحد شونجمون دو فاريابل نسمي الفا اكس هي اكس بريم. داكور دونك من هنا بامكانك تقول هذه راه اون فيت هي راه اون نورم حيت هي ايكيفالونت اون نورم 2.
دونك هادي بلا ما تشد كاع تبين هذوك لي 3 بروبريتي. داكور. اوكي دونك غادي نرجع نحاول نرسموا لا بول حيت مشى شويه الحل. نرسموا une représentation de la boule 0,1 dans R carré pour la norme alpha. اوكي دونك شنو هي لا بول 0,1؟ يلا عطيني لا ديفينيسيون ديال لا بول. يلا شي واحد ياكتيفي الميكرو يعطيني الديفينيسيون بعدا غير ماتيماتيك ديال لا بول. شنو قلنا لا بول بوغ هاد لا نورم هادي؟ شي واحد يطلع ندوموندو شي واحد على الله. يلا شنو هي الديفينيسيون ديال لا بول؟ لا بول دو سونتر 0 و دو rayon 1. شنو هي؟ هي l'ensemble des couples x, y qui appartiennent à R2, ok, tel que la distance, نسميها دي alpha, la distance entre 0, le centre ديالها 0, و واحد البوان x, y, ou واحد الكوبل دابا هنا x, y, elle est inférieure strictement à 1. خاص لا نورم. اوكي دونك غنزيدو نكملو. يعني وشنو هي الديت الفا؟ شنو هي لا ديستونس بعد ولا لا نورم ديال اونتر 0 0 و اكس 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 y؟ هي تو سامبلومون لا نورم ديال اكس y، لا نورم ديال اكس y. اوكي هذه لا ديستونس ما بين بحال عندك لا ديستونس اونتر اكس كونت y. اوكي بهاد لا نورم هذه اللي هي الفا اللي هي racine ديال الفا او كاري اكس او كاري بلس y او كاري. دونك غادي نعوضها الفوق. دونك شنو هي لا بول هنا اللي كنقلب عليها 0,1 est égal l'ensemble x y attaché tel que alpha au carré x au carré plus y au carré elle est inférieure strict à 1. يلا زيد نكملو. دونك لا راسين دونك بامكاني ندوز نحيد لا راسين غتبقى عندي توجور هاد ليكاليتي هادي. وهذه ليكواسيون ديالها باش كتفكركم هاد ليكواسيون؟ كتفكركم بليكواسيون ديال اكس على ا او كاري y على b au carré est égal à 1. ديالنا هاد ليكواسيون ديال ليليبس. اوكي ماشي السيركل ديال ليليبس. ليليبس دو rayon شنو كيتسموا لي دومي اكس ا و بي. دونك ليليبس شي حاجه دايره بحال هكا. دونك هذا غادي نحاول نكتبها سو فورم ديال ليليبس. دونك نحاول نكتبها هي اكس على الفا موان 1 الكل او كاري زائد y على 1 الكل او كاري تيغال انفيريور تيغال 1. دونك اول حاجه شنو كندير؟ كنرسم ليليبس. هاد ليليبس هادي انفيريور تيغال 1 كناخذ لانتيريور ديالها تو سامبلومون. داكور. واش سي بون؟ وبيان سور بامكانكم ترسموا هاد ليليبس هادي، يعني ما كاين حتى شي مشكل. دونك كنحاولوا نرسموها ليليبس